السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في فصل جامعة الرضبية منظر اسلام آن لائن۔ أيها الطلبة الأعزاء، نحن حاضرون في حصة كتابنا ديوان الحماسة، فأنتم مستعدون لسماع قراءة ديوان الحماسة؟ أنا أرجو منكم أن تتوجهوا إلي بكل الإصغاء ولا تمهلوا شيئا مما ألقي عليكم من المحاضرة، فاجلسوا في هذه الحصة بكل ما عليكم من الوقار والسكينة، وافتحوا كتابكم. أولا نقرأ العبارة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال آخر من بني فقعس أيبغي آل شداد علينا وما يرعى لشداد فصيل، فإن تغمز مفاصلنا تجدها غلازا في أنامل من يصول، إلى آخر العبارة. وقال آخر من بني فقعس، هو قال أيبغي آل شداد علينا، بغى عليه معناه طال عليه وفخر عليه. آل الشداد علينا، وما يرعى من رعى يرعى معناه ترك الدابة للرعي في المرعى. فصيل هو ولد الناقة. يقول الشاعر أيبغي آل شداد علينا. الهمزة ها هنا للاستبعاد، هيهات وهيهات أن شداد يفخر علينا، لا يكون ذلك. لما؟ وعلى ما يفخر آل شداد علينا والحال ليس لهم ولد الناقة للرعي في المرعى، بل هم في غاية من الفقر والاحتياج، فكيف لهم السبيل علينا بالفخر والمباهات؟ یقال بالاردیہ، کیا آل شداد بھی ہم پر فخر کرتے ہیں؟ حالانکہ آل شداد کے پاس تو کوئی اونٹنی کا بچہ بھی نہیں ہے جس کو چراگاہ میں چرایا جائے۔ فَإِن تَغْمِزْ مَفَاصِلَنَا تَجِدْهَا غِلَازًا فِي أَنَامِلِ مَنْ يَصُولُ۔ غمز يغمز، ها هنا الشاعر هو يلتفت من الغيبة إلى الخطاب، فإنه أولا قال أيبغي آل شداد بالغيبة، وفي هذا الشعر هو يلتفت من الغيبة إلى الخطاب وهو يخاطب، يقول فإن تغمز يا آل شداد، تغمز مفاصلنا تجدها. غمز يغمز، غمز باليد، يقال بالأردية تتولنا. مفاصل جمع المفصل معناه الشلب. تجدها غلازا، غلاز جمع الغليظ معناه الغليظ شديد. في أنامل جمع الأنملة، الأنملة معناه الأصابع. من يصول، من صال يصول صولا معناه هجم عليه وسيطر. فالمعنى فإن تغمز مفاصلنا تجدها، يا آل شداد إن أنت تغمز مفاصلنا بأيديك تجدها، تجد تلك المفاصل غلازا شدادا في أنامل من يصول، في أيدي من يهاجم علينا، فأنت تجد غلازا شدادا مفاصلنا في أيديه، أيدي المهاجمين وأيدي الصال، أيدي من يصول علينا. فإننا في غاية من الغلظ والصلابة حيث لا يقبض علينا أحد، ولا يقدر علينا أحد. يقال بالأردية، تو اگر تو ہمارے جوڑوں کو ٹٹولے گا تو تو ان کو نہایت ہی سخت پائے گا اس شخص کے ہاتھوں میں یا پوروں میں جو ہم پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ وقال جزوء بن كليب الفقعسي،
من حديث هذه الأبيات أن هذا الشاعر جزو بن كليب الفقعسي ذات مرة نزل على يزيد بن حذيفة بن كوس الأسدي في عام القحط، فطلب يزيد منه أن يزوجه بنته، فأبى الشاعر ذلك وأنشد هذه الأبيات وقال: تبغى ابن كوز والسفاهة كاسمها، ليستاد منا أن شتونا لياليا. تبغى الرجل إذا تفرد بالبغي، السفاهة كاسمها هو اعتراض دخل بين التبغى ومفعوله. فهمتم؟ ومعناه أن مسمى السفاهة كاسمها في القبح والكراهة. ليستاد هو من الاستياد، الاستياد معناه طلب بنت السيد للنكاح. شتونا، شتى الرجل إذا دخل في الشتوة أي في القحط. يقول: تبغى ابن كوز من سفاهة وهي قبيحة شنيعة كاسمها، هو يطلب بنت سيد منا لأجل أن دخلنا في القحط من عدة أيام، ولولا ذلك لم يجتري عليه. فهمتم؟ يقال بالأردية ابن كوز ابن کوز تنے تنہا ظلم و زیادتی کر رہا ہے اور بے وقوفی اپنے نام کی طرح ہی ہے، یعنی جیسے اس کا نام قبیح ہے ویسی بے وقوفی بھی بڑی قبیح ہے، یعنی ابن کوز یہ بے وقوفی کر رہا ہے۔ کیا؟ لیستاد منا ان شتونا لیالیا، کہ وہ ہم سے ہمارے سید کی بیٹی کو نکاح کے لیے طلب کر رہا ہے، اس کی وجہ سے کہ ہم راتوں میں قحط کی راتوں میں ہم داخل ہو چکے ہیں، یعنی قحط زدہ ہیں، اس لیے وہ ہم پر یہ جرأت کر رہا ہے۔ فما اکبر الاشیاء عندی حزازة بأن ابت مزریا علیک وزاریا، فما ما ها هنا نافیہ، اکبر الاشیاء عندی حزازة، الحزازة معناه الإيلام والوجع. فهمتم؟ الوجع في القلب. بأن أبت من أبا يأب، من آبا يؤوب معناه رجع، من أبت أي رجعت. مزريا من زرى يزري معناه عاب عليه وجعله ذات عيب والشين. مزريا أي عائبا عليك، مزريا أي معيبا، وزاريا أي عائبا. يقال معناه ما أكبر الأشياء عندي حساسة، أي إذا كان ذلك من السفاهة فليس أكبر الأشياء عندي وجعا في القلب أن ترجع عنا مزريا عليك، من حيث نحن نعيب عليك وأنت ترجع زاريا علينا، بحيث أنت تعيب وتجعلنا ذات عيب والشين، بحيث نزري عليك وتزري علينا. هذا هو أكبر شيء حزاسة ووجعا في القلب. يقال بالأردية. تو میرے نزدیک اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہوگی، درد اس سے بڑھ کر درد دینے والی کوئی بات نہیں ہوگی کہ تو لوٹے اس حال میں کہ تجھ پر عیب لگایا جائے اور تو عیب لگانے والا ہو۔ وَأَنَا عَلَىٰ عَضِّ الزَّمَانِ الَّذِي تَرَى نُعَالِجُ مِنْ كُرْهِ الْمَخَازِي الدَّوَاهِيَّةِ. وَأَنَا عَلَىٰ عَضِّ الزَّمَانِ، عَضُّ الزَّمَانِ هو كناية عن الشدة والإيلام. نعالج معناه نزاول ونستعمل. من كره، الكره معناه الكراهة. المخازي جمع المخزات، والمخزات هي الذلة والهوان. الدواهية جمع الداهية، الداهية المعنى المصيبة، الدواهية المصائب والشدائد. فالمعنى وأنا على أرض الزمان الذي ترى، أي
إنا نزاول ونستعمل المصائب ونقاسي المصائب والمكاره والشدائد من أجل أن نكره الذل والهوان على شدة الزمان التي تراها أو الزمان الذي تراه. هذا على أن يكون من تعليلية. وقوله كره مصدر أضيف إلى مفعوله. فهمتم؟ يقال بالأردية. اور ہم زمانوں کی شدت و آلام کے باوجود الذی ترا جیسے کہ تو دیکھ رہا ہے نعالج من کرہ المخاص دواہیہ ہم الدواہیہ یہ مفعول ہے نعالج کا ہم مصائب کا سامنا کرتے ہیں اور ان سے دوچار ہوتے ہیں. کیوں؟ من کرہ المخاصی ذلت و رسوائی کو ناپسند کرنے کی وجہ سے. وَلَا تَطْلُبَنْهَا يَبْنَ كُوزٍ فَإِنَّهُ غَدَا النَّاسُ مُذْقَامَ النَّبِيُّ الْجَوَارِيَّ. فَلَا تَطْلُبَنْهَا تطلبن نون الخفیفہ للتأکید. فَلَا تَطْلُبَنْهَا يَا ابْنَ كُوزٍ فَيَا ابْنَ كُوز لَا تَطْلُبَنَّهَا فإنه ها هنا ضمير للشان. غدا الناس غدا بمعنى صار الناس مذ قام النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الدنيا صار الناس الجوارية. الجوارية جمع الجارية. الجارية هي مرأة شابة فتية. فالمعنى يا ابن كوس لا تطلبن لا تطلبن تلك البنت منا فإن الناس قد صاروا جوارية وفتيات شابة هي كناية عن كثرة البنات مذ قام النبي صلى الله عليه وسلم أي من زمن الذي قام النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الدنيا وبعث في هذه الدنيا. فبعد بعثته العرب لا تئد البنات فلذلك كثرت البنات. فبعد كثرة البنات والنساء الفتيات هي كثيرة في مجتمعنا. فلا تطلبن هذه البنت بل اطلب غيرها. يقال بالأردية تو اے ابن کوز اس کو ہرگز طلب مت کر کیونکہ جب سے نبی دنیا میں مبعوث ہوئے ہیں تب سے لوگ بیٹیاں ہو گئے ہیں. یعنی کثرت کو بیان کرنے کے لیے اس نے کہہ دیا کہ گویا کہ اتنی لڑکیاں زیادہ ہو گئیں گویا کہ لوگ ہی لڑکیاں ہو گئے ہیں. وَإِنَّ الَّتِي حُدِّثْتَهَا فِي أُنُوفِنَا وَأَعْنَاقِنَا مِنَ الْإِبَاءِ كَمَا هِيَ. وَإِنَّ الَّتِي هذا تعليل ثاني لنهي الطلب. ويقول إن التي حدثتها حدث يحدث تحديث معناه واضح بين وأنبأ. في أنوفنا جمع الأنف معناه واضح وأعناق جمع العنق. من الإباء الإباء معناه الإنكار كما هي هي الآن كما كانت في سالف الزمان. فالمعنى إن التي حدثتها في أنوفنا. يقول وإن الخصلة التي حدثك الناس من الإباءة ومن النخوة والكبر لنا هي باقية في أنوفنا وعناقنا كما كانت هي من قبل وإن كان الأمر شديدا في زمان القحط. فهمتم؟ في أنوفنا هو جمع أنف هو مفعول ثاني لقوله حدثتها والإبا المراد به الكبر والنخوة ها هنا. فهمتم؟ يقال بالأردية اور اس لیے بھی تو اس کو مت طلب کر کہ وہ کبر و نخوت اور ہماری وہ خودداری جو تجھ سے بیان کر دی گئی ہے ہماری ناکوں میں اور ہماری گردنوں میں ویسی ہی ہے کما ہیا جیسے کہ وہ پہلے تھی. ہیا الآن کما کانت فی سالف الزمان. فهمتم أيها الطلبة؟ نعم نحن نلاقيكم فيما بعد إن شاء الله تعالى.